هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا قاعدة هسه وميتة جوع، امشي ميتة جوع، وعندنا هيك كتكوت صغير جديد بالبيت يسوي لنا اكل. والله لاقين هيك شي، هذا الكتكوت يسوي لنا اكل. طبعا وايد يدخلوا لي بالانستغرام يقولوا انتم هم تتعاركون بالبيت. لا، ما نتعارك احنا اصلا ابدا نهائيا، بس انا قلت لك من تضوجيني قلت لك بالصندوق. ها زينب؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ والله هي تقتلني بالصندوق. لا. ها هي والله هي شو تسوي لها بعد، هي هيجي. لا هواي يسألوني يقولوا لي انتم هم تتعاركون ويا جنتكم على الشغل. ترى جنتنا ما صار لها هواية خطية، يعني ما صار لها من يوم الجمعة والسبت اجتني. لا بالعكس، اصلا احنا كل شيء نحبها، ويعني هي وحدة من عندنا صارت، يعني اكيد تشن من تجي البيت، يعني مو معناته ان هي خدامة، يعني هاي الفكرة شيلوها من بالكم، يعني خاصة من هواي يفكرون انه راح تجينا جنة، ايه راح تشيل البيت راح تصير، ترى جنة مو خدامة، يعني بس التوضيح هي تكون وحدة من البيت وتصير أخت للكل وهيجي، وتكون حنينة ولطيفة، وانتم تديرون بالكم عليها المفروض، يعني مثل زينب اليوم. يعني أنا دايرة بالي عليها، يعني وهي دايرة بالها علي، يعني اي بس هي مرات شوية تصير كلش حبابة.